البوليوشن او التلوث اير كواليتي كنترول مال الهواء داخل الكابين. فاذا عندكم اي شيء سؤال استفسار على الامتحان قبل نبدي المحاضره يعني اسالوني قبل ما نبدي المحاضره. عنده استفسار خليه يسال. دكتور الشابتر 2 مو كل السايكلز داخله مو تمام؟ اكو اخر سايكل اللي راح عليها. ناخذ المثال مالها اليوم هي كانت ما داخله، بس راح ناخذ المثال اليوم بعد. تمام يعني حتدخل. تدخلي. ماشي. بعد اكو سؤال؟ زين. راح نبدي بعد محاضرة اليوم. احنا اخذنا الاسبوع اللي فات كل اغلبية السايكلز اللي احنا شرحناها بالمنظومة مال الهواء. لحظة شو هاي. اليوم راح ناخذ الريجنريتيف اير ريفرجريشن سيستم اللي هي اخر اكسسوارز او اخر ايتم ممكن نضيفه حتى نسوي انهانسمنت لمنظومه التبريد مال الطياره. عندنا هذا المثال اللي هو عندنا قلنا ريجنريتيف اير ريفرجريشن سيستم فور ان ايروبلين ياخذ 30 طن. يعني الكباسيتي نحتاجها لتبريد الكابينه هي 30 طن، والامبيانت كونديشنز هي 0.8 و7 ديجري سيلسيوس. يعني منطينا درجة أو الظروف مال الهواء الرام اير اللي هو يعني حسب الطيارة هو 7 ديجري سيلسيوس. والرامنج يعني التأثير مال الرام 0.8 بار إلى 1.2 بار. يعني الرامنج افكت اللي يسوي لنا الستاجنيشن خلينا نقول بمنطقة الدخول للكمبرسور يغير لنا البريشر من 0.8 إلى 1.2 بار. هو 60% افكتيف واللي هو لحظة لا انطفرت at constant entropy. طبعا هذا بالنسبة للرامنج efficiency أو الرامنج يعني effect. احنا الهواء قلنا ينسحب من خلال الكمبرسور معطينا الضغط مالته هو 4.8 بار. يعني الهواء اللي راح يطلع يعني من الكمبرسور ضغط هو 4.8 بار. والرام اير هيت اكسشينجر هو 60% افكتفنس مالته. الافكتفنس مالته هي 60%. الهواء من الهيت اكسشينجر اون ذا كولينج توربين راح يروح لوين؟ الكولينج توربين. سم بورشن جزء من هذا الهواء اللي يروح للكولينج توربين راح وين يدخل؟ راح يرجع مره ثانيه الى هيت اكسشينجر ثاني، وجزء منه يروح للكابينه. هنا هي الفرق، انه جزء من الهواء اللي هو اللي طالع خلينا نقول من التوربين جزء منه يروح. احنا عاده ناخذه كله نوديه للكابينه بالمنظومات السابقه. هنا لا، جزء نوديه للكابينه وجزء الرجعه مرت اللخ للهيت اكسشينجر الثاني. واللي راح يبرد يعني راح يكون يوصل الى درجه حراره خلينا نقول هي 50 ديجري سلسيوس. يعني الهواء جزء الهواء اللي طالع من التوربين او البورشن مال الهواء الخارج من التوربين قلنا مو ينقسم جزئين، جزء يروح للكابينه وجزء اخر مرت اللوخه يرجع مره اخرى مره ثانيه يعني للهيت اكسشينجر ثاني. راح يتغير درجه حرارته من درجه حراره الخروج من التوربين الى 50 ديجري سلسيوس. يعني منطينا درجه الحراره مال الهواء اللي يبرد البليد اوف اير. يقول لنا الهواء من التوربين راح يكون درجه حرارته 100 before discharge the isotropic efficiency. زين. ويعطينا درجه حراره الافشنسي ايضا مال التوربين هي 90 والعفو مال الكمبرسور هي 90 و80% ريسبكتفلي. ودرجه حراره الكابن هو 25 ديجري سلسيوس. شو بدنا نحسب؟
بدنا نحسب اول شيء the ratio of the air extracted from cooling turbine for regenerative cooling of the ram air. يعني ايش قد نسبة الهواء اللي احنا اخذناه من التوربين حتى يسوي لنا حتى يكون عندنا يبرد لنا ايضا البليد اوف اير السكندري او الهيت اكسشينجر الثاني. ايش قد نسبة الهواء اللي راح نرجع نطلع من التوربين ونرجع مرة اللي خلينا نبرد بيه، ما نوديه للكابينة. والنقطة الثانية من الباور ريكواير، هاي هذا السيستم ايش قد مقدار الباور اللي نحتاجه حتى ينطينا مقدار الكباسيتي اللي هي 30 طن، شيلنا الحمل اللي هو مقداره 30 طن حتى نبدي نحل. طبعا انا ما موجود عندي ما نزلنا التي اس دايجرام. ان شاء الله عليكم انتم تسووا التي اس دايجرام مالته هذا هذا المثال، بس الحل موجود عندي. التي 2 يساوي لنا 7 زائد 273، يعني المنطقه هي من الواحد الى الاثنين نريد نحسبها احنا جيت. فالتي 2 التمبرتشر المنطقه 2 1.2 هو شنو؟ انا ارجع وياي، انا ما عندي رسم بس راح اشرح لك اياه لان اريدكم انتم تسوون الرسم. قلت لك احنا ايش قلنا الهواء هو 0.8، هذا وين؟ هذا الرام اير اللي هو الامبيانت. انضغط وجود الرام اير الافكت مال الرام اير من 0.8 الى 1.2. اذا هاي المنطقه هي 1.2 هي البي 2.8 هي البي 1. نضربها بالتي 1 اللي هي 7 زائد 270 وهي اس 1.4 ناقص 1.4 وتساوي لنا 200 وتساوي لنا العفو 314 ديجري كلفن. دكتور يعني ال P2 داش 1.2 اي الرام افكت من 0.8 الى 0.2 هو ده يقول لك اياه بالسؤال. تمام. بس خليني اشوف عندي واحد طالب عندكم ما يقدر يدخل. لحظه. اوكي تمام زين. فاول شيء ايش لقينا تي 2. طبعا قلنا تي 2 هي تساوي تي 2 برايم نفسها بالنسبه للرام اذا تذكرون. فنرجي وين نروح على النقطه الثانيه اللي هي بعد الكمبرسور. هذا الهواء دخل وين؟ دخل للكمبرسور. اذا التي 3 نعرفها ايش قد اللي هي الايديال راح ايضا تساوي لنا التي 1 او عفوا التي 2 في 4.8 على 1.2 12 اكو هنا بوينت سوري على 1.2. ال 4.8 شنو هي؟ وضعناها بالسؤال يقول لك هو الكمبرسور انضغط الهواء الطالع من عنده هو 4.8. اذا الداخل هو شنو؟ 1.2 والخارج هو 4.8. هاي 1.2 12 شباب. يسوي لنا 1.4 ناقص 1 على 1.4 ونعوض عنه يطلع لنا درجه الحراره هي 467 ديجري كلفن. فاذا هسه احنا عرفنا بدايه الخط مال التي اس دايجرام، عرفنا منطقه من الامبيانت الى تاثير الرام افكت ايش قد صارت كتمبرتشر وكبرشر، وعرفنا من الرام افكت الى الخروج من الكمبرسور كتمبرتشر وكبرشر بس بالايديال. هسه نلقي تي 3 احنا برايم. تي 3 برايم منين نجيبها؟ من الايتا مال الكمبرسور بنعوض عنها اللي هي 0.9 مطينها بالسؤال. فالتي 3 برايم راح تساوي لنا 484 ديجري كلفن. يعني هسه احنا عرفنا كل المعلومات الخاصه بالهواء الخارج من الكمبرسور كاكتشوال اللي هي البي 3 والتي 3 برايم. زين هسه احنا عندنا الافكتفنس مطينا اياها مال الهيت اكسشينجر الاول اللي هي 0.6 بالسؤال. فنجي نعوض عن قانون الافكتفنس هو تي 3 برايم ناقصا تي 4 على تي 3 برايم ناقصا تي 1. نعوض عن قيمهن راح نلقي قيمه التي 4 اللي هي درجه الحراره للهواء الطالع البلد اوف الطالع من الهيت اكسشينجر الاول. دكتور ناقص تي 2 يمكن
اي مو مشكله، عنده ان شاء الله. لا مصطفى، هاي لان هاي رام اير، فتي 1 الامبيانت يدخل افكتفنس يدخل من الامبيانت، رام اير هنا، فتي 1 درجه حراره الرام. دكتور قانون افكتفنس انت معوض 314 تي 2 314 طلعها. اي انا صحيح معوض يعني. عاد غلط، لا هيك بالتعويض غلط، بس هي المفروض تي 1 اللي هي 7 زائد 203 درجه حراره هي 7. اوكي دكتور القانون همين غير مثال معوض همين تي 2 تي بس 3 هاي ناقصا تي 2. بس خليني ارجع اقرا السؤال لحظه شباب، مو يعني حسب السؤال. هو الدلتا تي مال الهواء البليد اوف على الدلتا تي مال الرام اير، بغض النظر عن خلينا نقول مو ارقام ثابته، هي حسب ما تكون بالسؤال. هي هاي الفكره مالته، دلتا تي مال البليد اوف على دلتا تي مال الرام اير. بس ثانيه شباب لحظه. اي تمام مصطفى، على تي 2 تمام. هاي لازم تصير تي 2 تمام. من مدى ينطيني اياه من نفس منطقه الرام اير. اوكي واضح دكتور. ماشي. فاذا راح نلقي تي 4. تي 4 صار عندنا معلومه. دكتور يعني على تي 2 مو تي تي 2 1. تي 2 تمام لانه هو دا يسحب من نفس منطقه يعني بعد ان يدخل الهواء يصير بيتاكد الكمبرسر، لازم ينطيني تفاصيل اكثر لا اقدر اعرف يعني حسب شباب، حسب منطوق السؤال، حسب منطوق السؤال. تمام دكتور. زين هسه وين نروح احنا؟ لمنطقه الريجنريتيف اكسشينجر اللي هي تي 5. هو ايش دا يقول لي هنا؟ دا يقول لي التي 4 صار عندي معلومه انا اللي هي مال الهواء، خلينا نقول اللي يعني مال الهواء اللي دا يطلع من عندي من الهيت اكسشينجر الاول اللي هي 388 ديجري كلفن. هذا راح يبرد اكثر الى درجه حراره اللي هي 50 زائد 273 نعطينا اياها كلفن، واللي هي تي 5 راح يصير عندنا 323 ديجري كلفن. فاذا انا عندي تي 6 اقدر القيها اللي هي ما بين واحد والكابينه ضغطها واحد، وما بين الكمبرسور ضغط الكمبرسور اللي هو 4.8. فاقدر القي التي 6 مال التوربين، اطلع قيمتها الى 206. زين الايتا مال التوربين هم عندي، اذا تي 6 برايم ايضا اقدر اطلعها. طبعا الخطوات هي تتكرر كل مره نفس احنا نعيدها. فالتي 6 برايم تعددي هي 229.4 ديجري كلفن او ناقصا 43.6 ديجري سلسيوس. اذا صار عندي هاي الظروف معلومه اللي هو الاير ات تي 6 برايم منطينا اياه او عفوا لقيناه، وهذا راح يتبرد الى 100 ديجري سلسيوس بالريجنريتيف هيت اكسشينجر. منطيني هو ده يقول لي اياها هاي كمعلومه بالسؤال يعني. فور هيت فور يعني نطبق الهيت بالانس هنا ما بين الهواء اللي هو بليد اوف مباشره جايني من الهيت اكسشينجر الاول، وما بين الهواء اللي هو دا يرجع فرع من عنده من التوربين دا يبرد هذا الهواء اللي هو البليد اوف. ومن اثنيناتهم هو كومبرست اير، اثنيناتهم هن كومبرست اير. يعني انتبهوا على هاي النقطه شباب. الهواء اللي يفوت بالكويل اذا نبرده، احنا هدفنا نبرده حتى نوديه للتوربين، هو كومبرست اير، هو بليد اوف اير. وبنفس الوقت الهواء اللي يبرد هذا الهواء هو ايضا جزء من البليد اوف اير، يعني جزء من الهواء المفروض يروح للكابينه، احنا طلعنا فرع من عنده دخلناه حتى يبرد الهواء اللي جاي من الهيت اكسشينجر الاول. فنسوي هيت بالانس ما بيناتهم اثنيناتهم. فنقول يعني نقول اذا فرضنا احنا 1 كيلو جرام من الهواء اللي هو الكومبرست اير، نضربه بالسي بي، نضربه بتي 4 ناقصا تي 5 درجه حراره الهواء 4 اللي هي داخله الهيت اكسشينجر، وال5 اللي هي طالعه من الهيت اكسشينجر، يساوي لنا اكس. ما نعرف ايش قد قيمه الهواء اللي رجعناه احنا حتى يبرد هذا الهواء اللي هو قيمته فرضناه احنا 1 كيلو جرام، يساوي لنا اكس من الجزء اللي هو يعني الباي باس من الهواء اللي الكومبرست اير ايضا اللي هو يروح للكابينه، مضروب في 100 اللي هو منطيناها بالسؤال. هو بده يقول لنا هذا وصل درجه حرارته 100 ناقصا تي 6 برايم اللي هي درجه حراره الهواء اللي هو طالع من التوربين
الهواء الطالع من التوربين. الهواء الطالع من التوربين احنا عرفناه اللي هو تي 6 برايم. الهواء اللي هو راح يوصل له درجه الحراره هذا الجزء اللي هو خارج من التوربين او هذا البورشن هو 100 منطيناها بالسؤال. فاذا هاي صارت عندنا معلومه، ال 100 معلومه. المجهول شنو بقى؟ بقى بس الاكس مجهول مو معلوم عندي، اللي هو جزء الهواء ايش قد راح يرجع منه نسبه للهواء يعني لتبريد البليد اوف اير. نجي نعوض عنها نقول 382 ناقصا 323 وهاي هي 373 ناقصا 229.4. هاي درجات الحراره اللي هي موجوده بالسؤال الاول، يعني قصدي بالتحليل مال الهيت بالانس للهيت اكسشينجر الثاني. تطلع عندنا الاكس قيمتها 0.4100، يعني تقريبا 41% من الهواء اللي يروح للكابينه، المفروض يروح للكابينه خلينا نقول، او الطالع من التوربين، احنا راح ناخذه نبرد به مره ثانيه الكومبرس اير او البليد اوف اير. 40% تقريبا من هذا الهواء. زين، احنا عندنا منطينا بالسؤال الكباسيتي ايش قد مال الكابينه اللي هي 30 طن، نضرب 210 حتى نحولها الى كيلو جول بير مينت، ونقسمها على السي بي في 25 ناقص انا طبعا هنا ماخذها مرات اتعمد ابقيها بالديجري سيلسيوس حتى ما تغلطون وتحطوها ناقص، وانما هي ناقص 43.6 وتساوي لنا 91.8 كيلو جرام بير مينت. هاي منو؟ هاي المفروض الام دوت اللي رايح للكابينه، مقدار الام دوت اللي رايح للكابينه اللي هو بعد ان طلع من عنده الهواء اللي رايح للتوربين، يعني منقسم بنسبه 41%. هذا الجزء هو مقداره 91.8، هذا يروح للكابينه. زين، الام دوت بي كلي ايش قد لعد؟ الام دوت بي الكلي ايش قد؟ راح ناخذ هذا الام دوت اللي هو 91.8 نقسمه على 1 ناقصا 0.41 عفوا، يعني نقسمه على نسبه الهواء المتبقي اللي راح يكون هو للكابينه كله، فيطلع عندي مقدار الام دوت بي الكليه ايش قد اللي احتاجها انا. هاي الام دوت راح تدخل يصير بها بليد اوف اللي هو 91% من عندها راح يروح للكابينه، والمتبقي راح يرجع مره ثانيه للهيت اكسشينجر مال الريجنريتيف حتى يبرد لي الهواء من جديد. زين، حدث واضح شلون حسبتها؟ انا طلعت النسبه ايش قد؟ طلعت النسبه اللي احتاجها حتى الهواء يروح للريجنريتيف هيت اكسشينجر، طلعت نسبه الهواء ايش قد، وحسبت الهواء اللي احتاجه حسب حمل الطياره، حسب حمل الكابينه احتاج اني 30 طن هي تبريد، فاحتاج اذا 91.8 كيلو جرام بير مينت حتى يغطي لي هذا 30 طن. زين، وعندي النسبه اني مالت الهواء اللي يروح للريجنريتيف، اذا النسبه المتبقيه اقول 1 ناقص 0.4 هي نسبه الهواء اللي رايح للكابينه، فاقسمها عليه تطلع عندي الام دوت الكليه ايش قد الان احتاجها في ام دوت بي. زين، الباور شنو؟ الباور اخذ الام دوت بي نفسها، ما اقدر اخذ بس اللي رايح للكابينه هنا، انتبه، انا ما اقدر اروح اخذ بس الام دوت اللي رايحه للكابينه اقول هي هاي اطلع من عندها الباور، لان انا اذا اخذ البليد اوف كله جزء منه راح ارجع استغله مره ثانيه لتبريد الهواء نفسه الكومبرس اير بالريجنريتيف سيستم، وجزء راح يروح للكابينه، فاذا الام دوت الكلي البليد اوف الكلي هو راح يدخل بالباور بحساب الباور مال التبريد هنا احتاجها، وعليه انت لازم يعني تكون واضح من حساباتك انه هاي الام دوت هي الكليه اللي احتجناها. تحسب السي او بي كذلك، شلون تحفظ هنا مو محسوبه السي او بي بس كنفس الفكره، اذا طلب منك السي او بي اذا انت تحتاج تاخذ الكباسيتي اللي هي 90 عفوا اللي هي 30 وايش قد الباور اللي احتجتها انت اللي هي هاي الباور الام دوت الكلي، مو بس الام دوت مال الكابينه. واضح؟ واضح دكتور، تمام. شباب كلكم واضح عندكم؟ ان شاء الله تمام دكتور. ماشي. احد عنده دكتور، سؤال؟ اي دكتور، ال100 درجه سيليزي هاي انا ما دافتهم هي. هاي هو منطينا اياها،
اي ادري بس يعني ما شنو هاي؟ هذا الهواء اللي هو احنا مو قلنا جزء من الهواء راح للكابينه من وراء التربه، ورا ما يطلع من الترباين قلنا جزء من الهواء راح يروح للكابينه وجزء راح يرجع للريجنريتيف هيت اكسشينجر. زين درجه تمام. حراره الريجنريتيف ايش قد الداخل له؟ هو هي نفس هاي 100. درجه حراره الهواء الطالع من الترباين. تمام. تمام. الخارج ايش قد؟ منطيناها بالسؤال 100. اوكي تمام. اوكي اوكي. وضحت. تمام. راح ناخذ بعد موضوع اخر اللي هو الاوزون. يمكن ما ادري، يمكن ما راح نحل تمارين عليه، بس راح ناخذه كشرح شلون نعالج منظومه الاوزون او التاثير اللي يصير نتيجه دخول الاوزون للطياره حسب الارتفاع. طبعا احنا الاوزون نعرفه هو O3 كمصطلح، هو غاز ايضا، و موجود هو بالغلاف الجوي للارض في منطقه الاستراتوسفير، وهو يتعالج المفروض في منظومه الاي سي اس، منظومه معالجته اللي احنا اخذناها بدايه الشابتر، او خلينا نقول بشابتر 1 اخذناها كمصدر من مصادر التلوث، او خلينا نقول مصادر الكونتامينتس اللي لازم تتعالج في منظومه الطياره، واللي يحدث احيانا في ارتفاع 26000 فيت، اللي هو يكون موجود بهذا الاوزون. الليفل المقبول به هو 0.25 بارت بير مليون. وحده البارت بير مليون هي بي بي ام نسميها احنا كوحده. هاي وحده قياس. شنو المقصود بها؟ يعني لكل مليون جزء من الهواء اكو 0.25 جزء من الاوزون. اذا انا اقول مثلا نسبه التلوث مقدارها مثلا خلينا نقول 0.3 بارت بير مليون من مثلا ريحه معينه او from X orders، فمعناها اكو عندي اني 0.25 او 0.8 جزيئه عطر او ريحه، سواء كانت يعني عطر او غير شيء، الى مليون جزء بدون هاي العطر. فممكن اقول كيلوغرام لكل مليون كيلوغرام ترهم، اقول غرام واحد لكل مليون غرام، اسميها بارت بير مليون ايا كان هذا البارت. حجم ممكن متر مكعب او سنتيمتر مكعب لكل مليون سنتيمتر مكعب، وهكذا، بغض النظر عن كون شنو هو بارت بير مليون. واضح شنو هاي الوحده معناتها؟ واضحه شباب؟ دكتور واضحه. زين. فالمقبول هو الليفل شنو؟ هو 0.25 بارت بير مليون بي بي ام بالنسبه للاوزون. زين. احنا كافريج هذا المقبول. زين الافريج ايش قد؟ يعني مثلا نقول على مدار الرحله بشكل عام هو 0.1 بارت بير مليون، يعني شويه اقل خلينا نقول في لا يعني اي لحظه ممكن يزيد يوصل الى 0.25، لكن كافريج المفروض هو 0.1 على طول الرحله. احنا ممكن يوصل احنا عندنا الى 0.8 بالجو، يعني اذا ما نعالجه ممكن يوصل الى 0.8 نسبه عاليه اللي هي اعلى من 0.25 المقبوله. فهذا وجود الاوزون يسوي التهابات، يعني يسوي التهابات بالجهاز التنفسي، يكون هو كهيلث مو مناسب للمعالجه للتنفس العفو مال الاشخاص اللي شغالين الكابينه. هذا احنا نحتاج حتى نزيل الاوزون، نحتاج الى مواد كيميائيه، الى معالج كيميائي، ونحتاج الى مساعد كيميائي حتى نمر عليه الهواء، وهذا وجود المواد الكيميائيه والمساعد وياها راح يحول لنا الاوزون من اوزون الى اكسجين. هاي هي شنو هي مثل ايش هاي المواد اللي احنا نستخدمها او بشكل عام. البليديوم هو بشكل عام هو يستخدم لتحويل الاكسجين او الاوزون الى اكسجين، ويا اي اوكسايد، اي ميتال اوكسايد، اي يعني اكسيد معدني، هذا مساعد كيميائي، مساعد تفاعل يعني. اي ماده، اي ميتال اوكسايد ممكن يكون هو يؤدي الغرض بتحويل الاوزون الى الى اكسجين. ما راح ادخل بالمعادلات الكيميائيه والتحويل الكيميائي لان اشوفه يعني جزء ادفانس بالمرحله هاي. احتمال اذا يعني احد يدرس في مواضيع ادفانس ممكن يرجع لمصادر اخرى يعرف
يعني التحويلات الكيميائيه جهد الكميه، جهد نسبه المواد اللي لازم تكون على طول الرحله، جهد المتوقع ارتفاع الطياره، يعني توصل الطياره جهد، وجهد ممكن تبقى بالجو هذا الارتفاع العالي. فعلى اساسه نحسب الكميه مال هاي المواد، ونعرف سرعه الهواء اللي يمر عليها قد قيمته وضغطه قد، فيش حتى نعرف التفاعل قد راح يطول، قد راح نسبه الكفاءه مال النتيجه راح تطلع، واكو سنسرز خاصه لحساب وتقدير الافشنسي او الكفاءه مال عمليه التحويل من الاوزون الى الاكسجين. اكو سؤال، انا ما اريد اتوسع بموضوع الاكسجين، هي كلها منظومه كيميائيه اكثر ما هي منظومه ميكانيكيه. فاكو سؤال، بس احنا لازم نعرفه شباب، احنا لازم نعرف اكو عندنا معالج الاكسجين للاوزون، لان هذا يعتبر احدى الملوثات والمؤثر على صحه الاشخاص اللي شاغلين الطياره، خصوصا طبعا انت كمسافر كباسنجر ممكن صح يجوز عندك يصير تاثر، بس رحله يجوز تنزل من الطياره اذا كان خلينا نقول اكو فد ايرور او فد خطا بهذا السيستم. لكن الكابين كرو هم الطاقم مال المضيفين والكابتن والمساعد مالته، هذول دائما طايرين رايحين راجعين بنفس الطياره او غير طياره، فاي شيء راح ممكن ياثر عليهم اكثر من الاشخاص اللي شغالين الطياره. فلازم تكون السيستم دقيق وشغال، ويكون اي هواء ما يصير به ميكسينج ويا، اذا احيانا نستخدم احنا الهواء نسوي له ميكسينج ويا الرام اير مره ثانيه قبل ما نوديه للكابينه، يعني نحقق على درجه حراره، يعني نسوي كنترول للتمبرتشر مال الهواء اللي يطلع من التوربين، بحيث نحقق على التمبرتشر ثابته دائما بالنسبه للهواء اللي يدخل الكابينه. فاحيانا نحتاج نسوي ميكسينج ويا الرامير. عمليه الميكسينج ممكن تسوي ندخلنا نسبه عاليه من الاوزون، فلازم يصير منطقه الميكسينج هي بعد الاوزون او معالج الاوزون الموجود بالطياره. زين، اكو سؤال؟ واضح الشرح؟ واضح دكتور. زين، راح ناخذ شابتر اخر اللي هو شابتر 3 اللي هو القضايا اللي تاثر على الهيلث. شنو التاثير على الهيلث وشلون راح نعالجه؟ راح ناخذ اول تاثير اللي هو خلينا نقول الهواء اللي دا يدخل. احنا عندنا، احنا طبعا شرحنا قلنا الهواء ناخذه هو بليد اوف من الانجن، من المحرك مال الطياره، وهذا التاثير مال راح يدخل لنا مواد ويا الهواء البليد اوف، اللي هي ممكن تكون قطرات زيت من منظومه الابلكيشن سيستم، ممكن يكون بخار مال الزيت، ممكن يكون نتائج مال العادم مال الاحتراق بنسب مختلفه، وهذا الشيء هو غير مرغوب به. لازم يتعالج ويعني يزال، او قد ياثر. احنا نعرف هسه تاثيره شنو على يعني على خلينا نقول على الركاب اللي شغالين الحيز هذا المكيف مال الطياره. ممكن يسوي يعني تاثير بالتنفس، ممكن يسوي لنا صداع، ممكن يسوي غثيان، ويختلف هذا طبعا من شخص الى شخص. اكو اشخاص تتاثر بشكل سريع، مثل ما احنا نعرف كل انسان حسب مناعته وحسب قابليه جسمه. اكو اشخاص يتاثرون بسرعه، اكو اشخاص ما يتاثرون بسرعه باي تغيير ممكن يكون يعني في شيء جو، في كميه هواء تدخل. فانت ممكن تحس اصلا اذا انتم مسافرين يعني بالطياره، اذا منتبهين خصوصا في بدايه تشغيل السيستم، ممكن تحس حتى ريحه يعني عادي مال احتراق، تشتمها وتاثر يعني عليك، ورا شوي تبدي تخف شوي شوي، او انت تتعود عليها خلينا نقول اثناء الرحله. فهذا الشيء ممكن الاشخاص اللي يسافرون هوايه او الكابين كرو اللي هم طاقم الطياره، ممكن يكون شيء يعني تاثيره يعني مو سهل التخلص منه على صحتهم، ممكن يسوي امراض مزمنه، او لا، او يعني خلينا نقول ممكن تاثر عليه بحيث تنطيه فد حاله خاصه انه تاثر على صحته مثلا بالتنفس، حتى وان كان هو بالارض، يعني مو شرط اثناء الطيران.
وهاي الاعراض احنا هسه طبعا حكيت لكم عن الاعراض انا هسه هذا الموضوع الثاني اللي ممكن يمر بها الشخص اللي يتعرض الى هاي المواد اللي هي خلينا نقول العادم، جزء من العادم وفقرات الزيت او بخار الزيت او اي دابريز، يعني اي مخلفات خلينا نقول ممكن تكون موجوده او تحدث اثناء عمليه سحب الهواء من المحرك. يعني عندنا نسحب هواء من داخل المحرك مال الطياره. يعني هاي النقطه لكم تنتبهون لها كلش. احنا ما بدنا ناخذ الهواء كله من برا. الهواء اللي يبرد الطياره بناخذه من داخل محرك الطياره. جزء من الهواء داخله بعد ان يدخل المحرك اثناء عمليه الانضغاط احنا نسحب جزء من الهواء. فممكن بكل سهوله يكون ملوث بهاي المواد. طبعا حتى نعالجها احنا نحتاج الى هاي طبعا الاعراض هاي هسه شرحناها كلها. انا مفصلها لكم بس تقريبا هسه يعني بالشرح مالتي قاعد اشرحها كلها بشكل يعني خلينا نقول من الداخل. بس تقدر ترجع تقراها بتفصيل انه هي شنو هي الاعراض او شلون يصير عفوا دايجنوستس، شلون يصير التشخيص لهاي الاعراض اللي هي ممكن تسبب لنا يعني ازمه دائمه، وخصوصا بالنسبه للطيار والكابين كرو اكثر من الباسنجرز. ممكن نسوي حتى يعني سؤال زين. النصائح اللي ممكن مثلا خلينا نقول احنا نتخذها كمصممين للطياره او كاشخاص شغالين للحيز شنو؟ اول شيء احنا ممكن نطلب احنا اول شيء ممكن نطلب انه يكون يعني كاشخاص احنا نتاثر بسرعه نقول له يا اثناء حجز المقاعد يصير الجلوس للاشخاص اللي هم يتاثرون بسرعه اللي قدام قبل الوينجز قبل الاجنحه مال الطياره. لان منطقه الفريشير تكون هناك اكثر. هذا ان شاء الله حنشوف موضوع التوزيع ديستريبيوشن سيستم مال الطياره ان شاء الله نلحق ناخذه بهذا الكورس. يكون هناك نسبه وجود الفريشير اكثر من مؤخره الطياره. طبعا من السيستمز القديمه اكو هسه المنظومات الحديثه تختلف التصاميم مالتها، بس الطيران تعرفون انه عمر الطياره طويل فتلقي هاي السيستمز موجوده لا تزال. النقطة الثانية ممكن أنت كشخص شاغل لهذا المكان أكو إذا شايفينه فوق الراس شرحناها بالمحاضرة السابقة منطقة النوزلز اللي تخرج الهواء لا تخليها موجهة عليك مباشرة حتى أنت لا تشتم هذا المواد الموجودة ويا المحرك، وإنما وخرها بعيد شوية عن توجيه جسمك. يعني لا توجهها على الراس، وجهها على الجسم، وجهها على يعني مناطق شوية بعيدة حتى تقلل من تأثير استنشاقك لهاي المواد. او تقدر اذا اكو اكثر من شخص يعني صار عنده اعتراض او كومبلاين على نسبه العادم عاليه بالطياره، ممكن هم الكابن كرو نفسهم يزيدون نسبه الفريش اير مال الطياره ويغيرون الانفايرمنت، جو الانفايرمنت. طبعا هو وجود البليد اوف من المحرك مو الا بس تاثير يعني على خلينا نقول التلوث او على الكونتامينتس، نسبه الكونتامينتس اللي تكون بالهواء، وانما ايضا ياثر لنا على جوده التبريد او على السيستم نفسه. شلون؟ لان هذا خلينا نقول المحرك احيانا يزيد كميه الهواء الداخل له واحيانا تقل حسب سرعه الطياره وحسب الدنسيتي مال الهواء والارتفاع الموجود، حسب تغيير الارتفاع مال الطياره اثناء الهبوط واثناء الاقلاع، حسب الظروف الجويه تكون احيانا الطيار يضطر ينزل بظروف جويه معينه او يصعد بالارتفاع مالته حسب يعني حسب ظروف الرحله خلينا نقول. فهي كلها تاثر على او على اداء او كفاءه المنظومه مال التبريد بشكل غير ممكن معالجته يعني انيا. يعني معالجته تاخذ فتره من الزمن، يلا يرجع يستعدل السيستم على ارتفاع معين او على سرعه معينه من الطياره، ياخذ وقت مو راسا تحس انت به تاثير. فلذلك به عيب ثاني على التجريب. بس هو هذا يعني خلينا نقول ابسط اسهل شيء او احسن شيء نقدر نحصله. حتى نعالج هذا الشيء احنا ممكن
ممكن نغير او نحسن من مستوى. اول شيء قبل ما اروح على معالجات هاي، احد عنده سؤال حد هسه؟ احد ما فهم شيء؟ شرحي كان سريع حتى اعيد الشرح هذا الموضوع. شباب تسمعوني؟ دكتور واضح ماكو شيء يعني. احد غيرك مصطفى عنده سؤال؟ واضح شباب؟ اريد اسمع احد غير مصطفى. واضح واضح دكتور ستيفن. الموضوع هو ترى مو صعب، وانما هو مجرد اكو عندنا تلوث دا يصير للهواء، وتلوث اجباري ما اقدر اعالجه اني، اللي هي منطقه سحب الهواء تسير من المحرك. التلوث هو نوعه شنو؟ هو نوعه هو انه عندنا جزء من العادم ممكن يدخل من الاحتراق، نتائج الاحتراق يعني مال الوقود ممكن تدخل ويا الهواء، وجزء من البريكيشن كقطرات التزييت ايضا ممكن تدخل ويا الهواء، او احتمال فيبر لهذا الابلكيشن ممكن يدخل نتيجه ارتفاع درجه حراره السيستم او الحركه هناك. هاي المواد تاثر، انت تدخل زي نسبه يعني تقلل من نقاوه الهواء، فيزيد نسبه الكونتامينس بالهواء، العوالق او المواد الشائبه اللي تكون موجوده بالهواء، فراح تاثر لي على صحه الاشخاص الشغالين لهذا المكان. التاثير مختلف، اكو ناس تتاثر بشكل مباشر وسريع حسب نوع جسمهم، واكو ناس لا تتاثر بشكل ابطا. والنوع الثاني من التاثير هو حسب معدلات الاستخدام للوسائط النقل هي الطياره، اكو ناس تسافر هوايه، اكو ناس سفرها قليل، بالاضافه الى وجود الكابن كرو والكابتن مال الطياره، هذول وجودهم دائم، اذا يتاثرون حتى وان كان هم جسمهم ما يتاثر بسرعه، بس هم نتيجه وجودهم مده طويله هم يصير تاثير عليهم عالي. فلذلك اكو فد امور راح يعانون من عندها، اعراض تظهر عليهم، واللي هي مثل يختنق بسرعه، يصير عنده صداع، غثيان، ممكن يصير عندك. ليش اكو دائما يحطون مال تقيؤ يم الكرسي مال يعني مال الاشخاص مال الباسنجرز، لان اكو وارد ممكن يكون اي تاثير اخر يظهر عندك فيأثر عليك، يسوي لك حاله خاصه، او حتى ممكن يصير عندك غثيان اثناء الطيران لبعض الاشخاص نتيجه اقلاع الطياره، ولا نتيجه وجود امور اخرى اللي هي الكونتامنتس الموجوده بالهواء. فهاي تظهر على ممكن تسوي لك امراض او اعراض دائميه بعد ما ممكن تخلص منها، حتى وان كان ال ال يعني خلينا نقول الحياه هي مو بالطياره وانما بالارض. هاي طبعا اكو نسب واكو احصائيات احنا ما نريد ندخل بها، كتاب شارحها بشابتر يعني تفاصيل هوايه، يعني انا ما اريد ادخل هاي التفاصيل، الستاتستكس، الاحصائيات الموجوده على مدى رحلات بشركات فضاء، شركات اللي السياحه مختلفه، هي شركات النقل مال الطيران، فعندهم احصائيات وعندهم جداول بالنسبه للاشخاص المتاثرين او تاثر نسبه قد بالنسبه لعدد الرحلات على مدى كذا سنه، ومراقبه خصوصا الكابين كرو ايش قد يصير تاثير عندهم، اعمارهم شنو تاثيرها، ظروفهم، فواصل اخرى اللي تتعامل من عندها، المتلازمات اللي تصير عندهم بشكل دائم بعد ما ممكن تخلص منه. فهواي اكو ظروف تاثر. هاي اكو الكلام هذا مو بس يعني عام، انما اكو موثق باحصائيات وجداول ومطروح مطروح للنقاش اكثر من مره بالنسبه لي يعني خلينا نقول المنظمات اللي تعنى او المسؤوله عن سلامه الرحلات الجويه. وحكينا انه شنو الحلول خلينا نقول الوقتيه او السريعه، هاي هي ممكن انت كشخص ممكن تغير مكانك مع الجلوس حسب ظروفك، او ممكن تغير اتجاه الهواء اللي يتوجه عليك اذا كانت مؤثره كلش، او ممكن هم الكابين يكون نفسهم اذا حسوا من نسبه التلوث كلش عاليه او اكو سنسرز هي موجوده تنطي انديكيشن عالي، ممكن هو يزيد نسبه الفريش اير. طبعا هو زياده نسبه الفريش اير راح تؤدي الى انه عندنا يكون الباور اللي مصروفه على المحرك او نقول مصروفه على التبريد تكون اعلى، فهم بيها ليميتيشن، انت ما تقدر تزيد البليد اوف اير دائما.
زين، حتى نعالج هاي الحاله كعلاج. العلاج الاسلم هو او اكو عندنا طريقتين خلينا نقول بشكل عام للعلاج. الطريقه التقليديه هي نضيف فلاترز، فلترز، يعني نضيف فلاترز، يعني فلاتر هوايه خلينا نقول قبل ان يطلع الهواء من المحرك، فالمنظومه فلتريشن موجوده نضيفها. وقد تنزل لنا او خلينا نقول تزيد لنا نسبه النقاوه مال الهواء وتقلل لنا الكونتامينتس الموجوده بالعوالق بنسبه جيده. لكن هاي الفلاتر تحتاج الى تبديل مستمر والى متابعه مستمره، وقد ايضا تخضع الى الكفاءه مال الفلتر نفسه، يعني ماكو فلتر ينقي لك الهواء 100%، لازم اكو عندك نسبه تعبر ايضا. فيعني هاي هي الحل خلينا نقول للمنظومات اللي هي الاكزيستنج الموجوده هسه حاليا. لكن اكو منظومات اخرى. الحدث قبل ما اعبر المنظومات الاخرى، حدث اكو سؤال؟ انا طبعا شرحت الكلام كله على السريع مره ثانيه، فاللي ما فاهم شيء او ما فهم شيء يقول رجاء. اكو سؤال شباب؟ مصطفى قام بعد ما يجاوب، مره بس هو اللي يجاوب. دكتور واضحة، عاش ما عليك ايدك شيء. واضحة. واضح زين. راح ناخذ منظومه اخرى اللي هي ممكن احنا نستخدمها نقول بالطياره، واللي هي مطبقه حاليا، طبقتها شركه بوينغ، وما اعرف اذا اكو غير شركات طبقتها بعد بالجديد ما ادري، بس اللي اعرفه ان شركه بوينغ طبقتها الطيارات اللي هي 787، واللي هي تعتمد على عدم اخذ الهواء من البليد اوف. اذا نشوف هذا الفيجر اللي قبالنا، المنظومه اللي هي خلينا نقول الكلاسيكيه التقليديه مال منظومه التبريد، اللي تسحب الهواء من هذا المحرك، يسحب الهواء من هذا البليد اوف، يدخل الى منظومه المعالج مال الاوزون والاير كونديشننج باك. طبعا احنا نسميه كمصطلح فني يسموه اير كونديشننج باك، اللي يشمل كل المحرك مال كل اجهزه او منظومه التبريد مال الطياره، الهيت اكسشينجرز، الريجنريتيف، اذا عندنا ايفابوريتيف، اذا عندنا توربين، كومبرسر اضافي، اي شيء، فان، كلها نسميها اير كونديشننج باك. وطبعا هذا الهواء يطلع من يروح الى ميكسر، الميكسر يسحب لنا جزء من الهواء مال الكابينه، يسوي لنا ريسايكل مثل ما شرحنا احنا بالبدايه. طبعا هنا احنا بالشابتر 2 احنا ما دخلنا بهاي التفاصيل مال الميكسنج جيت، يعني احنا نتعامل ويا الهواء كبليد اوف اير فقط، ينضغط ويتمدد ويدخل الكابينه. بس ممكن هذا الهواء انت ما تدخله كله، تقلل كميه البليد اوف اير وتسوي وياه ريسايكلينج مثل ما شرحنا بشابتر 1، على مود الباور تقل اللي انت تصرفها على منظومه التبريد. وهذا ايضا قلنا به عيب الريسايكلينج مال الهواء، صح يسوي لنا يقلل الباور، لكن بعيب ممكن يصير عندنا كونتامينس او تلوث يجينا من خلال الاشخاص الشغالين الكابينه اللي شرحناها بشابتر 1 لا تتذكرون. وهذا ممكن يسوي يكون هي نوعها يكون بيولوجيكال، يعني كونتامينس اللي هي ممكن تجي من الطعام، روائح الطعام، او من الفعاليات الحياتيه للاشخاص نفسهم، الروائح اللي تصدر من جسم الانسان نفسه. هاي نسميها احنا بيولوجيكال اودرز. فايضا تعطينا تلوث او تزيد من الكونتامنتس، يعني تتصور نفسك داخل كابينه مغلقه، فلازم تعالج هاي الروائح كلها من كذا شخص، كذا 100 شخص قاعدين هم بهاي الكابينه او هاي خلينا نقول الحيز المغلق، فايضا يعطينا تاثير اخر. هذا مو موضوع، هذا الموضوع مالتنا احنا هسه بنركز هذا الشابتر على موضوع اللي هو يخص التلوث نتيجه العادم او نتيجه الهواء اللي يصير بالمحرك، التلوثات اللي تصير في منطقه المحرك. وبعدين يدخل الى الكابينه. السيستم الجديد اللي مقترحته او اللي سوته بوينغ 787، طيارات بوينغ طيارات 787 تسحب الهواء من الرام اير عن طريق محرك يفره موتور، يعني موتور كهربائي، يعني مو يسحب بليد اوف من الانجن نفسه، لا،
نسحب الرام اير مباشره ونضغطه داخل الكمبرسر. هذا الكمبرسر هو يتحرك من خلال موتور كهربائي، ونقدر نسحب من اكثر من منطقه. وايضا يروح وين من هذا الكمبرسر؟ يدخل الى الاوزون كنترولر اول مره، بعدين الى الاير كونديشننج باك نفس المكان هنا، وبعدين يروح للمكسر اللي شرحنا عنها انا ايضا، واللي يخلط لنا الهواء ريسيركيتنج اير ويا الهواء مال التبريد اللي هو هنا ما نقدر نقول بعد عليه بليد اوف، ويدخل الى الكابينه. هنا الفرق شنو؟ نشوف هنا هاي المنطقه، هاي المنطقه درجه الحراره هي تقريبا 400 ديجري فahrenheit او 30 بي اس اي، لكن هنا يكون هو 200 ديجري فahrenheit و15 بي اس اي. ما اقدر اوصل ل 30 بي اس اي، درجه حراره الهواء يكون ابرد لان هو رام اير ما مضغوط داخل الكمبرسر. ويدخل ايضا الى الاوزون، لكن من يتعالج يدخل اثنيناتهم درجه حراره 60 او 11.8 بي اس اي الى الكابينه. ظروف دخول الكابينه هي نفسها، انا حاعالجها داخل الاير كونديشن سيستم بحيث اوصلها الى نفس الظروف المطلوبه. بس النتيجه شنو هنا؟ تخلصت من مصدر التلوث نقول الرئيسي اللي هو خلينا نقول يجيني من البليد اوف مع الانجن، من الهواء اللي مسحوب من الهواء مسحوب من الانجن نفسه. فبعد ما عندي منطقه تلوث هنا. بس الاوزون ما له حل يعني. لان الاوزون حسب الارتفاع، حسب يعني خلينا نقول معدل الطيران مالتي، يعني بيا ارتفاع يصير عندي، اذا وصلت منطقه الاوزون لازم يدخل عندي اوزون، ما بيها مجال، فلازم اعالجه. فهاي الحاله اللي هي طبقتها بوينغ طيارتها 787، خلصتنا من هاي المشكله وانطتنا معدل يعني تلوث او كونتامنس كلش واطيه بالهواء من وجود المحرك. هنا التلوث اللي يصير ممكن يكون بس داخل نقول معدل تزييت بسيط للكمبرسر هذا، بس ايضا ممكن يكون تاثيره اقل لان هنا الكمبرسر ضخم، هنا الكمبرسر صغير. ممكن اني اصغره اكثر، بس مثل ما هنا مسوين بالبوينغ انهم حاطين كمبرسرات اثنين يصير معدل التزييت اقل بعد، وممكن حتى يعني ينهو تماما هذا التزييت بحيث ما يحتاج يعني يصير عندي كونتامنت للبريكيشن بعد. يعني اكو بيرنجز خاصه يسموها ايكو بيرنجز، هاي ممكن ما تحتاج ايضا الى تزييت اصلا، يعني تكون مدى الحياه تشتغل، شو ما تخرب تبدلها. فتقدر تتخلص من كل الملوثات اللي قد تكون موجوده عندي يعني من الهواء في منطقه البليد اوف هنا. طبعا انا ما اريد ندخل كل يعني كل منظومه الايرباص عندهم منظومه طياره، يعني منظومه خلينا نقول تبريد او غير يعني غير موديلز من الطيارات، لكن هذا كمثال اللي انا متاكد منه اخذته لكم يعني هذا الموضوع. لان نحتاج نسوي سيرش على كل طياره عندها منظومه خاصه بها، ترى مرات تختلف شويه من طياره لطياره. احيانا احنا نعرف ان المحرك هنا هسه مثلا بهاي الحاله ممكن يكون من الجانبين يسحب بليد اوف اير من كلا المحركين، او ممكن يكون من محرك واحد. الطيارات اللي بها 4 محركات ممكن يسحب من 3 مو من 4، يكون يسحب من واحد فقط حسب السيستم مال الطياره، حسب نوع يعني خلينا نقول الشركه المصنعه وشلون هي حاسبه المنظومه مال التبريد مالتها. بس هذا المخطط المبسط كلش هو يمثل لنا خلينا نقول تطور حديث اللي قبل كانوا مو كلش يعني دارسين تاثير هاي المواد على الاشخاص. على عمر الرحلات الجويه ومده طولتها نقول من بدا الجيت انجن لليوم، اكو هوايه حالات ظهرت وقلنا صارت ستاتستكس واحصائيات ونتائج وفحوصات، واشخاص تاثروا واشخاص اعمارهم قصرت وماتوا بشكل مبكر نتيجه اعراض او امور عانوا منها هم بعد تقاعدهم، اذا كانوا هم موظفين بالطيران او بعض اشخاص اللي هم يرحلون يعني رحلات هوايه صار عندهم تاثرات او تاثير كبير على صحتهم. فبدات الشركات تفكر في منظومات اخرى تحل بها هاي المشكله اللي هي مال الكونتامنس تصير اثناء البليد اوف يعني. اكو سؤال شباب لحد هسه؟ دكتور انا عندي سؤال. تفضل.
اللي هي ليش السيستم هذا اسمه فيوتشر سيستم ونازل على طائرة 787 اللي هي يعني فيرست ريليز بال 2007. يعني ليش فيوتشر سيستم وهي ب 2007 كانت موجودة؟ لين شو نسميه؟ هو هذا اعتبرناه فيوتشر لانه نتوقع انه كل الطيارات راح بالمستقبل راح تجي هي راح تكون هذا نظامها. هو بدا بال 2007 خلينا نقول تمام. لكن وهي طبعا هي 787 هم مو كلها يعني ما ادري بالضبط يا فيرجن لان هي صح، هم هي بها ابديت صح. اي هم حروف اخرى. بس بالضبط يا فيرجن ما اقدر اقول لك مصطفى ما اعرف شو وقت يعني بالضبط يا فيرجن بدا. بس حاليا اللي تصنع حاليا احدث فيرجن خلينا نقول هو هذا نظاماته. تمام. هذا النظام مال الاير كونديشننج ما يسحب من البليد اوف. وانا ما يسحب من الكمبرسورات هنا حاط لك اللي اعرفه عنه هنا كومبرسورين للطياره. ممكن يطوروا اكثر يحطون 3 كومبرسورات ممكن 4 كومبرسورات يسحب منها حسب بعد هم الديزاين هذا يعني ككونسبت كفكره هي هاي. يبقى الامور الاخرى هي مجرد ابديت على المنظومه نفسها. بس كتحويل خلينا نقول من منظومه الى منظومه او طفره خلينا نقول بالديزاين هي هاي احدثتها شركه بوينغ بطيارتها اللي هي 787 من هذا السيستم اللي هو التقليدي الكلاسيكي اللي صار له يعني كذا سنه كذا 10 سنين الى هذا السيستم. واللي هو يعني يعتبر سيستم المستقبل بعد يعني هو المتبع يعني. لان احنا ما نقدر نضيف فريون. شرحت لكم احنا اذا ضفنا امونيا بالطياره على مود نسوي تبريد اضافي بالايفابوريتيف سيستم انطانا وزن اضافي على الطياره. احنا اكثر البحوث واكثر الشركات تحاول تخفض الوزن الرئيسي للطياره مو تجي مزيده. فيعني الا اذا هنا اضطرينا مثلا قلنا ان يصير عندنا تاثير البليد اوف عالي فقلنا هاي المنظومه هي تكون ابسط. صح بها يجوز وزن اضافي ككمبرسرز على الطياره او موتور يحركها. لكن هي تخلصنا من مشكله كبيره اللي هي البليد اوف. الكونتامينانس تسوي البليد اوف. طبعا احنا المفروض ناخذ تمارين على هذا الموضوع. بس يمكن اني ما راح ادخل بتمارين هذا الموضوع يعني مسائل على هذا الموضوع هي تقريبا تشبه نفس المسائل بس مجرد انه منطقه الضغط او منطقه السحب ما حتكون هي من الكمبرسور فعندي تاثيرات هنا تختلف في منطقه بس الرام افشنسي. الباقي هي نفس الشيء ماكو فرق معها. نشوف اذا اكو فد مساله اكزامبل اخذ عليها فقط او احتمال حتى ما ناخذ اكزامبل لانه اكو هوايه مواد لازم اغطيها بهذا الكورس ما بقى لنا بس شهر واحد. اكو عندكم بعد سؤال اخر غير مصطفى؟ دكتور هذا يعني راح يسهل التيست دايجرام. شلون؟ صوتك التيست قاعد دايجرام راح يسهل يعني اسهل يصير اذا ناخذ من بليد اير انجن. هو باقي المنظومه نفسها انت هم راح تاخذه توديه الى اير كونديشننج سيستم باقي نفس الشيء. ممكن نضيف له هيت اكسشينجر لان الهواء هم حينضغط هم حتزيد درجه حرارته. لانه اذا تشوفه يطلع بدرجه حراره 200 بس فهرنهايت. دكتور بس ما اجى من المحرك ضغط المحرك يعني ما اجى من الرام. ما اجى من ضغط المحرك تمام. ضغط المحرك انطاني 400 درجه الحراره و30 بي اس اي الخارج المحرك. هنا انطاني حوالي 200 فهرنهايت و15 بي اس اي. لكن احتاج اعالجه بسيستم يعني انا هم احتاج افوت الى هيت اكسشينجر. الاكسشينجر احتاج ايضا افوت عليه رام اير. ممكن يكون عندي بي ريجنريتيف سيستم نفس الشيء ترى. يعني هاي المنظومه اللي هنا تقريبا هي نفس المنظومه اللي هنا الا اذا اكو بها فروقات بسيطه خلينا نقول قلت لك حسب السيستم مال الطياره. لكن بكل الاحوال هي نفس الشيء تقريبا نفس المسائل تمر عليك. واضح؟ واضح دكتور اذا كانت واضح. السرعه عاليه مال الطياره بحيث الرام اير هو نفسه يكون ساخن من السكن. لان يجي تلامس الطياره تلامس الجسم مال الطياره بالهواء بالفركشن يعني يصير عندك عالي. فما تقدر ما تعالج الهواء. يعني انا ليش حطينا لكم احنا الاوزون هنا بالضبط؟ يعني الاوزون ما له حل. منظومه التلوث ما له حل. وكذلك المنظومه الثانيه اللي هي مال ريسيركيتنج اير اللي هي يجي تلوث الكابينه ايضا ما لها حل. بس ليش تلوثها ما ياثر على الصحه. يعني مجرد روائح غير مريحه تكون عندي روائح طعام اول ما تجيب الاكل
ممكن يزيد نسبه الفريش اير نزيده بالطياره على مود نعالج وجود الاكل، يعني روائح موجود اثناء تقديم وجبه الطعام، وبعدين ارجع انزل الفريش اير اقلله حتى يعالج لي هاي المنظومه، حتى لذلك ما اصرف باور عالي يعني، ما اخسر طاقه عاليه اثناء الرحله. بنفس الوقت استخدم مثل ما شرحنا احنا الهايبر فلتر شابتر 1 اللي هو ممكن يزيل لي الروائح البيولوجيه اللي تصدر من الاشخاص، لكن كل هاي هي مو مؤذيه على الصحه، يعني مو روائح مؤذيه. الروائح المؤذيه تجيني بس من البليد اوف من هنا، من المحرك نفسه، فتخلصي منها بهاي الحاله. لكن الروائح الاخرى اللي خلينا نقول من الاشخاص او من وجبات الطعام او من الامور الاخرى خلينا نقول بالطياره تصير، هاي ما لها حل. يعني مثل ما انت بالبيت تتغدى من تجيب الاكل، حتى لو اكو جهاز تكييف راح يصير الغرفه بها ريحه الطعام اللي تاكله، ورا فتره تبدي تروح شوي شوي، بس هي مو مؤذيه، ما روائح مؤذيه وتاثر على صحتك وعلى صحه الاشخاص اللي شغالين المكان. اكو سؤال بعد شباب؟ شرح واضح؟ احد يريد اعيد له اي شيء؟ واضح دكتور، عاش ايدك. انتم تقدرون تسوون سيرش طبعا، اذا سوينا تقارير، ما اعرف بعد اذا صارت اكو تقارير ايضا بهاي السنه على خلينا نقول نهايه السنه، فممكن نسوي مواضيع عن منظومه التكييف طيارات مختلفه، ممكن الايرباص شنو نظامهم يستخدم، البوينغ ايش وقت بدت بال 787 بهذا النظام بالضبط يا سنه. ممكن نسوي يعني انتم تسوون سيرش عليها، تقدمون تقارير او على غير مواضيع اخرى، يعني ممكن نضيفها كمواضيع. اذا ماكو تقارير فانتم هذا يكون جهد شخصي، اذا تبون تعرفون اي تطلعون اي معلومه اخرى تقدر تطلع عليها. انا يهمني بس تعرف انه اكو نظام حديث ما ياخذ البليد اوف اير. وليش؟ صح راح يكلفني يعني وزن وباور مختلفه، يعني عندي موتور حضيفه انا هنا وكمبرسر ممكن واحد او اثنين، بس لين طبعا انه يكون صغار مو كمبرسرات ضخمه، يعني مو وزنها مو كل شيء عالي. لكن انا مضطر الي على مود اتخلص من فد شيء ما ممكن التخلص منه، من الهواء المسحوب من البليد اوف اير. زين، هسه اذا ماكو سؤال راح اخذ الحضور. بس فد لحظه. واذا عندكم اي سؤال على الامتحان، امتحان الاسبوع الجاي ترى، المحاضره الجايه امتحان، اذا اكو اي سؤال على الامتحان اسالوا او دزوا لي مسج يعني على الفايبر او على الكلاس روم اذا حد عنده استفسار في شيء معين،